ماذا حققت الأمم المتحدة؟ ماذا حقق المجتمع الدولي؟ ماذا حققت الدول 70 سنة من بعد اعتماد الإعلان العالمي لحقوق الإنسان؟ هل نص هيدا اللي أخذ أكثر من سنتين من لجنة حقوق الإنسان، السيدة إلينور روزفلت، شارل مالك، روني كاسان، إلى ما هنالك من أعضاء في لجنة حقوق الإنسان من نقاشات ونقاشات بين الدول أيضا لاعتماده سنة 48. فلأهمية هذا النص وما يشكله من حيز للمدافعين، فرأينا أنه المفروض أنه يكون في إعطاء حيز أكبر للمدافعين والمدافعات عن حقوق الإنسان في المنطقة العربية. عنوان وراء كل حق مدافع، هو بالضبط هيك، لأنه عندك أكيد دور للمؤسسات الوطنية، عندك دور للدول، عندك دور للمجتمع الدولي، عندك دور للأمم المتحدة، ولكن الدور برأينا هو يتعاظم مع تدخل المدافع والمدافع عن حقوق الإنسان في نشر ثقافة حقوق الإنسان وفي حماية حقوق الإنسان. ارتأينا أنه من لبنان مثلا عندنا ناس عملت وجهدت ويعني ناضلت في مجال حقوق المرأة، منها مثلا الست نهلة حيدر اللي هي عضو في لجنة السيداو الأممية، وفي عندها باع طويل في الدفاع عن حقوق المرأة وحقوق الإنسان بشكل عام. عندك الأستاذة سوزان جبور أيضا هي باللجنة الفرعية لمكافحة التعذيب. فهي يعني من المناقبية بالسيدتين أنه وما يعني جهدت بشأنه من زمن طويل. عندك الست مثلا رولا مخايل شغلة على حقوق المرأة، حقوق الإنسان بشكل عام، على حقوق الحق بحرية الرأي والتعبير، إنشاء الجمعيات، التجمع السلمي. عندك الأستاذة جمانة مرعي أيضا مع التجمع الديمقراطي النسائي والعديد من والمعهد العربي لحقوق الإنسان، العديد من المؤسسات المحلية أو المجتمع المدني. فعندهم طابع، عندهم بصمة كبيرة إن كان على صعيد تأسيس الأجيال وتدريب أجيال من المدافعين عن حقوق الإنسان والتوعية والحماية في مجال حقوق الإنسان في لبنان. عندنا السيد نزار صغية على صعيد مثلا الإصلاح القانوني ومتابعة الموائمة بين هذه التشريعات المحلية في لبنان والالتزامات الدولية للبنان تحت إطار القانون الدولي لحقوق الإنسان. عندك الأستاذ مثلا زياد بارود عمله الدائم والدؤوب على مسائل لها علاقة ليس فقط في الحقوق السياسية في لبنان وأيضا في الحقوق الاجتماعية والثقافية والاقتصادية. عندك وأذكر أيضا من الناس اللي يتم تكريمهم في 70 سنة اللي هي إطلاق هذا الكتيب وراء كل حق مدافع. عندنا السيدة أليس كيروز أكيد غنية عن التعريف، عملت في مجال حقوق الطفل في يعني سنوات طويلة، من المؤسسات للجمعية اللبنانية لحقوق الإنسان أيام الله يرحمهم السيدة لور مغيزل، جوزيف مغيزل. هالجيل هيدا من الناس اللي أسست لحركة حقوق الإنسان، الحركة الحقوقية في لبنان. بصراحة يعني ما اشتغلنا أنه يكون في توازن جندري، لأنه بالنهاية طلع في توازن جندري من دون ما نعرف، لأنه في نضال كبير من قبل النساء وسيدات في المنطقة العربية بالنسبة للدفاع عن حقوق الإنسان كمدافعات. وهلأ منذ يعني تقريبا أسبوعين أنشأنا ما يسمى بشبكة المدافعات عن حقوق الإنسان. كل ما يتأتى من العمل القائم على الدفاع عن حقوق الإنسان، إذا في عليهم مثلا بعض التأثيرات، بعض التهديدات ممكن، فهيدا نوع من شبكة أسست من قبل المفوضية لحقوق الإنسان في المنطقة العربية لمتابعة أعمال هؤلاء المدافعات عن حقوق الإنسان. تركنا كرسي فارغ، لأنه أكيد في العديد من المدافعين والمدافعات إما وراء القضبان، إما يعني مغيبات أو مغيبين، وإما قتلنا في سبيل الدفاع عن حقوق الإنسان. هو تكريم لمدافعين ومدافعات من المنطقة العربية في هالمناسبة تحديدا، ولكن أيضا رح يكون في الكثير من التواصل مع العديد من الأنشطة اللي فيها تواصل مع المدافعين والمدافعات في المنطقة العربية،
أنه بنعتبرهم هن أساس لعملنا، هن شريك أساسي في عملنا كمجتمع مدني، كمؤسسات ومنظمات حقوقية، منظمات تعمل في المجال الإنساني والحقوقي. فإن شاء الله رح يكون عندنا محطات أيضا أخرى نتوقف فيها عند المدافعين والمدافعات في المنطقة العربية ولا سيما في لبنان، لأنه أكيد المكتب الإقليمي للمفوضية الأمم المتحدة هو مقره في لبنان، ولكن نعمل على المنطقة العربية.